Bonjour tout le monde et bienvenue dans ce cours de français pour débutants. أهلا بكم جميعا، مرحبا بكم في قناة محمد أصلان في فيديو جديد، فرع جديد اللي هو تعلم اللغة الفرنسية. إن شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نبدأ أول درس فرع تعلم اللغة الفرنسية اللي غنتعرفوا فيه على الحروف الأبجدية الفرنسية، بالإضافة إلى بعض الأساسيات مثل الرموز والأصوات إلى غير ذلك. Dans cette première leçon, nous allons apprendre l'alphabet et d'autres choses fondamentales telles que les accents, les signes et les sons. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube pour ne manquer aucune de nos prochaines vidéos. ما تنسوش الاشتراك لتوصل بكل جديد. Bon, allez, on y va. On commence par l'alphabet et par donner des exemples de chaque alphabet. A. Ananas. A. Ananas. B. B. Bateau, Bakhira. C. C. Citron, Hamid. D. Docteur, Tabib. D. Docteur, Tabib. E. Éléphant. E. Éléphant, fil. F. F. Femme, Imra'a. G. G. Garçon. طفل. H. H. Hérisson. قنفذ. I. I. Iris. قزحية. J. J. Jouet. لعبة. K. K. Koala. Koala. L. L. Loupe. مكبرة. M. M. Maison, منزل. N. N. Nombre, رقم. O. O. Oiseau. عصفور. P. P. Pont, جسر. Q. Q. Coq, ديك. R. R. rat, فأر. S. S. Serpent. T. T. Table. U. U. Uniforme. لباس موحد. لباس موحد. عفوا. Serpent هي ثعبان. Table هي طاولة. V. Vélo. دراجة. V. W. W. Kiwi. Kiwi. X. X. Xylophone. Xylophone. Y. Y. Yaourt. زبادي. Z. Zèbre. حمار وحشي. Z. Zèbre. حمار وحشي. دونك هكا كنكون عطيتكم كاع لي زالفابي، غنحاول دابا نعاودوهم على السريع وغنعطيهم لكم بماجيسكول وبالمينيسكول كيفاش كيتكتبوا. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y et Z. Normalement, l'alphabet se compose de 26 lettres. يعني الألفابي كتكون 26 حرف، 6 أحرف متحركة أو صوتية اللي كنقولوا لهم لي فوايل بالفرنسية، وال20 الأحرف المتبقية، ال20 الأخرى المتبقية هي أحرف ساكنة كتسمى لي كونسون. يعني لي فوايل هما A, E, I, O, U, Y، ولي كونسون هما لي زوتر ليتر، هما الأحرف المتبقية. نورمالمون لي كونسون الأحرف الساكنة هي هما لي ليتر كي سون ا ليد دون فوايل، يعني اللي كيعطيو صوت يعني بمساعدة ديال لي فوايل بالأحرف الصوتية. يعني خاص حرف ساكن يجي وراه حرف صوتي باش يعطي واحد الصوت. مثلا بي الا جات وراها ا غنقولوا با، او بعض المرات كتكون واحد الحاله كتسمى لا دوبل كونسون. لا دوبل كونسون هي فاش كيجي حرف ساكن، يعني اون كونسون وراها حرف ساكن اخر. مثلا اديسيون، اديسيون هي الاضافه.
جات عندنا حرف ساكن اللي هو الدي وراه حرف اخر ساكن اللي هو الدي، يعني الدي مع الدي بحال قلنا في اللغه العربيه الشده هي كتسمى لا دوبل كونسون. بعد ما تعرفنا على لي فويال ولي كونسون غنحاولوا نشوفوا كل فويال بوحدها والنطق ديالها بامثله. اي غنتعرفوا على لي فويال كومبوزي، كتعني فويال فاش كتكون فويال وراها اون اوتر فويال ولا حرف ولا اون كونسون. دونك نبداو بلا بروميير فويال اللي هي ا ونشوفوا امثله ديالها. دونك عندنا ا امي صديق، ا بلس اي كتنطق اي لي حليب، ا بلس ان كتنطق اون هي مثال ديالها بلون اللي هو ابيض، ا بلس او كتنطق او مثال ديالها اوتروش اللي هي نعامه، ا اي ان كتنطق ان مثال ديالها سيمين هي اسبوع، ا اي ام فان اللي هو جوع يعني الجوع، ا اي ال كتنطق اي والمثال ديالها هو لاي اللي هي الثوم، ا اي ال دوز ال او يعني ا اي دوز ال او كتنطق كذلك ايل والمثال ديالها هو ميدايل يعني ميداليه. الان نمروا الامثله ديال لا سيكوند فويال او يعني الحرف الصوتي الثاني. ملي كتكون عندنا او كتنطق اي افي تاثير، او اي كتقرا اي ناج ثلج، او اي ان كتقرا ان بلان مملوءه، او ان كتقرا اون طونت خيمه، او يو كتقرا فو نار نار، او ا يو كتقرا او اللي هي او الماء، او اكسون سيركونفلكس ملي كتكون عندنا او فوق منها اكسون سيركونفلكس كتقرا اي لي بيش هي الصيد، او اكسون ايغو كتقرا اي ريزيرف اللي هو خزان، او اكسون غراف كتقرا اي بير اللي هو اب، او اي ال كتقرا ال اكوي كتقرا اي اكوي، او يو اي ال كتقرا اي ايكوروي اللي هي سنجاب، اكوي هي استقبال او ترحيب. اما بالنسبه للاو عندنا او مترو، او يو كتقرا وا موا، او اي ان كتقرا وان كوان يعني زاويه، او او كتقرا او نو يعني نحن، او ان كتقرا اون يعني بون اللي هي جيد، او ام كتقرا اوم اللي هي نو اسم، او اي كتقرا وي نعم. اما بالنسبه لي فويال اللي كيبداو بلا لتر اي عندنا اي او ان ين شيان كلب، اي ال اي ديفيسيل صعب، اي ال او اي فeuille ورقه، اي او ان ايون افيون، اي دوز ال او ان ايون برويون مسوده افيون طائره، اي ان fin نهايه، اي ام سامبل سهل. الان نمروا لي فويال اللي كيبداو بالفويال او مور حائط، او اي وي نوي ليل. ثم اخر حرف صوتي ايغريك كيتنطق ايغريك مثلا يوغا اللي هي رياضه يوغا. انا غنحاولوا نشوفوا بعض الاضافات مثلا البرونونسياسيون ديال لا لتر جي، حيت في اللغه الفرنسيه كاين 36 صوت ولكن فقط 26 احرف، يعني 26 حرف ولكن يمكننا نخرجوا منهم 36 صوت في اللغه الفرنسيه اللي كاين. دونك نحاولوا نفهموا لا برونونسياسيون دو جي، النطق ديال الحرف جي. ملي كتكون جي دوفون ا او او يعني ملي كتكون جي قبل من الحرف ا او او كتنطق ج بحال غار هي محطة، غوم هي ممحات، aigu هي حاد. Et pour que le G se prononce je devant A, O
E, il faut mettre une E après le G. باش هاد G تنطق لينا G قبل من A أو E خاصنا نديرو واحد ال E ورا G ورا داك الجي. بحال مثلا أورانجاد، إلا لاحظتو ما تنطقاتش أورانغاد، تنطقات أورانجاد حيت درنا E ورا G. كل ما درناش ديك ال E كانت غتنطق أورانجاد، أورانغاد عفوا. دونك أورانجاد هي عصير ليمون يعني جو دورانج. وعندنا روجول هو الحصبة يعني اون مالادي، هي واحد المرض. ما بالنسبة للحروف E, I, Y لو G se prononce جو، كتنطق ج قبل منهم، يعني مثلا اون باج صفحة، لا جيلاتين الجيلاتين، و اون جيراف اللي هي الزرافة. Pour que le G se prononce G devant E, I, Y, il faut mettre un U après le G. دابا في هاد الحالة باش هاد الجي تنطق G قبل من هاد الحروف E, I, Y خاصنا نديرو واحد لو U ورا داك الجي. بحال لو اون فيغ، فيغ هو التين، ما قريناش اون فيج، قرينا اون فيغ. او اون غيتار، يعني كاينه داك الاو اللي خلاتنا نقراو ج. الان غنحاولوا نشوفوا الحالات اللي كتنطق فيها سي كا، لا لتر سي بعض المرات كنطقوها كا. غنشوفوا هاد الحالات. سي كتنطق كا الا جات من وراها حرف ا، لا لتر ا ولا لتر او ولا لتر او ال و ار. في هاد الحالات سي كتنطق كا، او الا جات سي في اخر الكلام كذلك كتنطق كا. غادي نحاولوا ناخذ مثال من كل حاله. سي ا كا كاروت جزر، سي او كو كوتو سكين، سي او كو كوب مكعب، سي ال كلي مفتاح، سي ار كر كروكوديل تمساح. او ملي كتجي سي في اخر الكلام مثلا ناخذ مثال ان شوك اللي هي صدمه، تقرات ان شوك ماشي ان شوس. ان بيك منقار، او افيك اللي هي مع، تقرات كا ماشي سي. دونك هادو هما الحالات اللي كتنطق فيهم حرف سي، لا لتر سي كتنطق فيهم كا. ذلك عندنا ما يسمى بلي فويل نازال. لي فويل نازال هو ملي كيكون واحده من لي فويل ا او اي او او، يعني الاحرف الصوتيه الا اي، وحده فيهم الا جات من وراها حرف ان او ام كنطقوا ديك الان و ام نطق خفيف من الانف. داكشي علاش قلنا نازال يعني من لو ني. يعني بحال مثلا كون اللي قريناها كون يعني اون كون نطق خفيف. كون كتعني مخيم. او سون يعني بدون، باغ اكزومبل كنقولوا سون سكر يعني بدون سكر. سون هذيك ا وراها ان قلنا ان يعني نطق خفيف، ما كنطقوش سون، ما كنطقوش هذيك الان او الام. دونك هادو كيتسموا لي فويل نازال اللي كاين بزاف الامثله، حنا خدينا غير مثالين باش نفهموهم. وكذلك نزيد واحد الاضافه بسيطه على الحروف باش نختموهم. عندنا بعض الحروف مثلا سي اش، سي فاش كتبعها اش كتنطق في معظم الاحيان كتنطق ش، يعني بحال حرف الشين. باغ اكزومبل شوميز اللي هي شوميز اللي هي يعني قميص. في بعض الاحيان سي اش كتنطق ك، اغلبيه في الكلمات اللي كيكون لوريجين ديالهم غريك، بحال يعني الكلمات الاصل ديالها يوناني، بحال اوركستر جوق، ما كنقولوش اورشستر كنقولوا اوركستر. او كريستوف اسم واحد الشخص اللي كنقراوها كريستوف ماشي شريستوف. دونك فوالا هذا هو الفرق ما بين سي اش في النطق كا او سي اش في نطق حرف الشين. كذلك عندنا بي اش كتنطق بعض المرات اف، كتعوض لنا الحرف لا لتر اف في بزاف الكلمات. والان بعد ما تعرفنا على الحروف والاصوات كاملين، دابا غنحاولوا نتعرفوا على الرموز، بعض الرموز في اللغه الفرنسيه. ونبداو بلي زاكسون، وغنشوفوا لابوستروف ولا سي دي و تريما، سي سي دي و تريما. Donc commençons par les accents. Les accents dans la langue française, il y a 3 accents. Ils font changer le son sur la lettre E. La première accent, c'est l'accent aigu. كتكون seulement في la lettre E. كتكون فقط فوق la lettre E.
وكتقرا باغ اكزومبل الا كانت او فوق منها لتر اكسون ايغو كتقرا اي. مثال ايتي. ايتي هي لا سيزون شود اللي هي الصيف. تاني اكسون هي لاكسون غراف، كتكون فوق لا لتر او ولا ا ولا او. مثلا الا كانت فوق لا لتر او كتقرا اي. مثلا مير ماشي مير، بحال الاكسون ايغو، يعني اكسون ايغو هي حاده، بحال غراف يعني كتقرا اي، مي الغراف كتقرا اي. من بعد عندنا ثالث اكسون هي اكسون سيركونفلكس اللي كتجي بحال شابو. هذيك كتكون في كاع كتكون فوق كاع لي فوايال، نقدروا نلقاوها فوق ا او اي او او الا اي، يعني الاحرف الصوتيه كامله الا اي. دونك هادو هما لي زاكسون. تاني حاجه هي ديك لابوستروف اللي كتكون ديك بحال واحد الشريطه كتكون من الفوق. هذيك غادي نفهموها بواحد الطريقه بسيطه. غادي نعطيكم واحد الجمله، واحد الكلمات. عندنا لو مو سو كو جو دو نو دو لا. هاد الكلمات الى le mot suivant commence par voyelle, par une voyelle a e i o u y, on enlève le e ou le a وكنديروا l'apostrophe. دونك ملي تكون عندنا لو مو سو كو جو دو نو دو لا وجات وراها الكلمه اللي جات وراها هاد اللي قلت لكم دابا كانت كتبدا بوحده من لي فوايل، هذوك لي فوايل هذوك 6 الحروف، فكنحيدو كنزولو داك الاو اللي كتسالي بها ديك لو مو سو كو نونا ولا الا اللي كتسالي بها ديك لا وكنديرو في بلاصتها لابوستروف. مفهومه؟ وفي هذه الحاله كتولي في بلاصه مثلا لو كتولي ال ابوستروف، مو ام ابوستروف، اس ابوستروف الى غير ذلك. مثلا ناخذ مثال، عندنا بغينا نقولوا لام يعني الصديق، ما غنقولوش لو امي، حيت لو امي جايه عندنا لو وراها امي كتبدا بحرف ا، يعني حرف صوتي ا. دونك كنحيدوا داك الاو ديال لو وكنرجعوها لامي. دونك هادو بالنسبه للابوستروف. نشوفوا دابا الرمز الاخر اللي هو سي دي. هاد سي دي كتكون تحت سي، كتسمى كتقرا سي سي دي. هذيك سي سي دي كتنطق بحال اس، elle se prononce comme S. donc عندنا سي لا لتر سي كتساوي سي سي دي بلس اس. دونك هذه واحد الرمز كاين في اللغه الفرنسيه كيتسمى سي دي، كيكون مع السي، كيكون في الحرف سي وكيتنطق بحال اس. ندوزو لواحد الرمز اخر كاين في اللغه الفرنسيه اللي هو تريما، واحد جوج نقيطات كيكونوا فوق بعض الاحرف كتسمى تريما. وهذه سي تري سوفون كو سا اريف في لا لونغ فرونسيز. هاد الكلمات قلالين اللي كاين فوق منهم هذوك جوج نقاط. ناخذ مثال نويل، نويل او في هذوك جوج نقاط. دونك هنا كنكونوا سالينا مع الرموز وكنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. حاولت نعرفكم بالحروف اللغه الفرنسيه، الالفابي والاصوات ولي فويال بوحدهم ولي كونسون بوحدهم باش نفرقوا بيناتهم، وكذلك الرموز اللي في اللغه الفرنسيه من اكسون من لابوستروف سي دي الى غير ذلك. دونك كنتمنى هذا الدرس يكون شامل وتكونوا استفدتوا منه، واللي ما فهم شي حاجه يمكن له يخلي التعليق ديالو. وشكرا لكم بزاف على المشاهده. الى فيديو قادم ان شاء الله مع درس جديد، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وكذلك الضغط على زر لايك اذا عجبكم الفيديو.